عينها تخبل. تمشي وقفت لزقت بهالمكان، امشي. وقف وقف بحال حجي، جنطه مالته لو بيها فلوس لو شوف شنو بيها جاي يدفنها، شغلته مو خالية هذا. تعوفه يا معود، بس شوفه مبيذر رجال كبير بقد ابوه. ما عليك، لا تخاف، هسه راح اجيب الجنطه واجيك. لا تخاف. عوفه عوفه. هو بحيل حتى ما يقدر يركض. واو عليه. انا مالي دخل اروح للبيت في مال. روح انت ولا واحد درج بوش. ما ادري اذا تروح لا تتحمل مسؤوليتي انت، انا مالي دخل. ما عليك، ظل هنا رايح. السلام عليكم. شلونك خالي؟ شلونك زين؟ والله يخليك. شلونك؟ شلونك زين؟ شنو يقول محتاج شيء؟ شو حدث بالساحة؟ الله والديك، والله انا قضيت عمري بالشام، لا لحن لا معه. شو وياي بالبيت محتاج شيء؟ واكلك، اسبحك، ابدل ملابسك. والله والديك. امشي وياي، امشي وياي. والله والديك. امشي. لا اشكرك. امشي خالي. لا. امشي عندك بالساحة وظل وحدك هنا. امشي ويانا. انا وعيت على روح انا بالشارع. تمشي احسن ما تظل هنا بالشارع. على الحج صار بعيد علي بعد ما يكمل. ها؟ شمرت، خلينا نروح اشوفه يمكن مال حجي. ذولا شنو ذولا؟ واحد جالس علي؟ خلصت من الحجي. عرفت شنو اجتك الساعة واحد ماخذها؟ شلاب. ويورمنا هذا الحجي. اسوق عيني طقني هنا. خلنا اقوم ادور على هذا وين راح؟ لو مت من الحر خلنا انزح هاي وين ودوت هسه؟ خلنا انزح حتى الحج لا شافني ما يعرفني. وياي شنو هو؟ ادور على هذا وين ولا وين راح؟ يمكن هم راح ورا الجنطه من شمرتها اعتقد، ما ادري. خلنا نروح ادوره. وين هذا؟ خرب امك انت وين؟ وين جاي؟ فوق حتى دقه يبغى اسوي بيه. شنو والله؟ لو انت جيت هسه ورمتني بالزايد. والله ما كنت ورم. هسه شنو انت؟ وين شنو هاي؟ عمري كانت ورا الحج جاي ياخذ الجنطه طلع مش حجي يوميا دق دق قضاء علينا دق دق. احسن لك. وانا ورا من مورم بعد سوى بيه عمي. مشينا خل نروح، مشينا خل نروح، ما وين راح؟ مشينا خل ندور عليه قلنا شوف شنو بالجنطه. ولازم لو ناخذها لا نتكل شوف شو يصير. لا لازم نريد خل نشوف شنو الجنطه اللي نروح لها، نروح لها الحين قلنا ايش بيها ما بيها، لا سولف لنا طقطقهن ان اغلى ما طقطقهن. وذاك قطنا مرة ثانية. ما قطنا شو ركضه للبيت. امشي. لك حسون ها. شكو يا والله الحجي امشي امشي. تعالوا تعالوا تعالوا، انتم هم رجعتوا، ايش تردون؟ تردون لكم طبله ثانية؟ لا حجي نريد تعال. نعرف شنو بالجنطه، احنا اللي هذا اللي قتلنا. بس اريد اعرف شنو بالجنطه. انتم شنو حتى لو عرفتوا شنو مثلا؟ ما هيك نرتاح اذا شفنا شيء. عم هاي الجنطه بيها ذكريات، تعرفون شنو ذكريات؟ حجي نقعد سولف لنا شوف قصة مالتك شنو قصتك؟ شوفنا شنو قصتك. تعالوا اقعدوا هنا وانا هسه راح اسولف لكم قصة. ايه رحمه لامي. سولف لنا. هسه راح اسولف، بس انا يعني مهموم شوف مديت ايدي عليك. لا في بالك احنا جرنا عليك وخلنا. لا غلطان. اني هاي الذكريات مالتي راح اطلع لكم. في مجال. انا سبقا وقلت لك، انا قضيت حياتي بالشارع، بيت لا شيء، فهذا الشرفوت مالتي ذكرياتي. انا مشيت قبل صغير، كنت يم عالم مربين، كبرت وقلت خلنا ننتقل على نفسي بعد انا. بعد ما اكو شيء بيها باعوا، بس هاي انتم قتلتوا نفسكم قتل، خليتوا انا مد ايدي عليكم اذيتكم، باعوا وجوهكم كلها ورمت. بابا عادي. هاي ذكريات يا عمي، ما عبالكم فيها فلوس، انا متاكد من هذا الكلام، صح ولا لا؟ فلوس امشي انا امشي انا لا عندي ولا ولا امشي انا امشي حجي، لا امشي احنا شباب شباب صغار وما تعرفون. قدرنا خاطي وانا كلش اعتذر والله، ولا سامحني. امشي انا امشي انا امشي انا والله. لا هاي رحم الله والديكم، يلا بصراحة انا بس اريدكم تسامحوني لان مديت ايدي عليكم. لا عادي، حقك هذا حقك، احنا اذينا صغار وانا كنت حاله عصبية وتعرف، قضيت عمري كله بالشارع وفوق ضيمي وفوق تعبي، انه انتم فوق اعذروني. لا يعني ذكرياتك ما تقدر تفارق. يلا يلا انا بعد اعذرنا خالي. ما شلون اتغدى؟ لا رحم الله والديك والله العظيم بش وقت غدي. لا رحم الله والديكم، مشكورين. الله يعافيكم الله يعافيكم الله يعافيكم. نرجع لمكاني احسن لي، لان تعبت، لان ذولا تعبون الشباب، والنوب انا حتى المهضوم عليهم كيف مديت ايدي عليهم خطيه واعتذروا من عندي. يلا شو اسوي؟ نروح مكان هناك. Thank you.